طبعا هاي غرفة بيبيتي حفظها الله ورعاها. طبعا اذا نفتح هذني الجوة راح نلقى البهارات والمواعين والاستكانات كلها هنا، بس ما حد يعني حتى اذا يجينا خطار ما نطلعهن، احنا هنا نبقيهن، هو مكانهن هنا، نجيبهن من السوق لهنا، يبقى 20 25 سنة ما حد يفتحهن. اتحدى واحد بينا هسه يقدر يفتح هذا. يلا وين الشجعان وين الاقوياء؟ ما حد يقدر يفتحهم. طبعا هذا 6 بيبان، 6 2 4 6، واحد بيهم بس يعني بيهدوم، الباقيات 5 مواعين. هسه اذا نفتحهن نشوف احنا مواعين، ما راح نشوف اي ملابس. زين، عندنا هناك هاي البطانيات هي ضمتهن للعزاز، بس ما تعطيهن لاي احد، لا ولدها لا بناتها لا احفادها لا حتى الخطار ما ياخذهن. المنو ذني ما حد يدري. مش حد هسه واحد، اتحدى واحد قوي يجي يتحرش وياخذ وحده من عندهن.